رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. وإلهكم إله واحد. وإلهكم إله واحد. وإلهكم إله واحد. إله واحد. फिर से. وإلهكم إله واحد. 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 لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس. تجري في البحر بما ينفع الناس. واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس. وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا من ماء فأحيا. फिर से पढ़ें. वमा अंज़ला से और हमजा को वाज़ेह करें. من ماء فأحيا. فأحيا به الأرض بعد موتها. फिर से. موتها بعد موتها وبث
فيها من كل دابة फिर से ध्यान से وبث فيها من كل دابة دابة फिर से फिर से पढ़ें पूरी तवज्जो से, आराम आराम से, और ज़ेर को और बारीक करें। फिर से وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض وتصريف الرياح وتصريف الرياح رياح وتصريف الرياح والسحاب المسخر والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون لآيات لقوم يعقلون والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون لقوم يعقلون يعقلون لقوم يعقلون ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم यत्तखिज़ु, इसको यत्ताखिज़ु पढ़ सकते हैं, न ता की जबर को लंबा खींचने और ना ही दाल की पेश को। फिर से पढ़ें वमीनन नासी من يتخذ من دون الله من يتخذ من دون الله फिर से वमीनन नासी من
يحبونهم كحب الله يحبونهم كحب الله كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله أشد حبا لله والذين آمنوا أشد حبا لله फिर से حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا إذ تبرأ الذين اتبعوا फिर से सब पढ़े ऊंची आवाज से ऊंची आवाज से ता पे क्या है पेश जबर नहीं है फिर से पढ़े إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب ورأوا العذاب إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب फिर से पढ़ें देखें पहला वाला है ता पे पेश है और दूसरे वाले पर जबर है अल्लज़ीना तुबिउ और मिनल्लज़ीना तबउ फिर से वरआउल हमजा पे क्या है फिर से ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب
पहले ता है फिर ता है. وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم. फिर से ध्यान से पढ़ें. لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا. فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا. फिर से पढ़ें. كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم. حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا. حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان. خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. फिर से. إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء. إنما يأمركم بالسوء
والفحشاء بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا ما ألفينا عليه آباءنا قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا अल्फैना नून के ऊपर क्या है? नून पर क्या है? और आगे किस तरह पढ़ेंगे? सब बोले फिर से पढ़ें क़ालू देखिए जब वक्फ करेंगे यहाँ पर आबाअना तो अलिफ के ऊपर जो आपको मद नजर आ रही है ना इसको नहीं खींचेंगे। जब आप मिलाकर पढ़ेंगे तब मद खींचेंगे। ठीक है। अब जैसे यहाँ रुक रहे हैं तो किस तरह रुकेंगे? आबाअना अवलौ कान आबाउहुम ला यअक़िलून शैअन वला यहतदून شيئا ولا يهتدون ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا ينعق ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا بما لا يسمع إلا دعاء ونداء
بما لا يسمع إلا دعاء ونداء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون صم بكم عمي فهم لا يعقلون فهم لا يعقلون سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.